سورة الأعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم، سبح اسم، زیر کو اور باری کریں. سبح اسم، سبح اسم ربك سبح اسم ربك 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 الأعلى أعلى. سبح اسم ربك الأعلى. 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 پڑھیں. سبح اسم ربك الأعلى. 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 الذي خلق الذي خلق الذي خلق الذي خلق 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 الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى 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 الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى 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 الذي خلق فسوى. الذي خلق فسوى پڑھیں. الذي خلق فسوى خلق خلق، لام کو موٹا نہیں کریں گے، خا اور قاف کو صرف کریں گے. پھر سے الذی الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى واو پہ کیا آ رہی ہے؟ تشدید. فسوى فسوى شدت سے. فسوى. فسوى جی ہونٹوں کو گول ہی رکھیں گے، دانتوں کو نہیں ٹچ ہوں گے آپ کے ہونٹ. پھر سے الذي خلق فسوى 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 الذي خلق فسوى. شروع سے. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى
سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى